النهاردة مش هنتكلم عن فستان أو إكسسوار، لكن عن سر من أسرار الجاذبية اللي بدأ من آلاف السنين. سر يخلي أي مكان تدخليه يفتكرك حتى بعد ما تمشي. النهاردة هنتكلم عن العطر الملكي في الحضارة الفرعونية. يلا بينا. يلا بينا. Stop. ازيك يا جميلة؟ أهلا بيكي في شنطة فاشن رودانيا ستايل مع نهال رشاد. العطر مش رفاهية. في مصر القديمة العطر ما كانش بس للرفاهية أو الدلع، كان رمز للنقاء، للجمال، للروح الملكية. الملكات زي نفرتيتي وكليوباترا كانوا بيختاروا العطور بعناية جدا علشان تعبر عن شخصيتهم. حتى الملوك كانوا بيستخدموها في الطقوس والمناسبات المهمة. طب منين بيجيبوا الروايح؟ المصريين القدماء كانوا عباقرة في صناعة العطور. كانوا بيستخدموا زهرة اللوتس رمز النقاء والحياة الجديدة. المر والبخور رمز للرفاهية والتطهير. الورد والياسمين لمسة رومانسية، نعومة أنوثية. كانوا بيخلطوا الزيوت الطبيعية مع شمع العسل ويحفظوها في قوارير كده فخمة وكبيرة، فخارية أو زجاجية مزخرفة، اللي بقت دلوقتي قطع فنية بتتحط للديكور. العطر كان زي اللمسة الأخيرة لأي إطالة، زي ما بتختاري خاتم أو شنطة. الملكات كانوا بيختاروا ريحة تكمل فساتينهم واكسسواراتهم. حتى ألوان العطور والأشكال القوارير نفسها اللي كانت بيتحط فيها كانت موضة في حد ذاتها. النهاردة مصممين الأزياء بيستلهموا ألوان زهور اللوتس والورد في تصاميمهم، وشركات العطور العالمية بتعمل خلطات مستوحاة من وصفات الفراعنة. البرفان في الحضارة الفرعونية ما كانش بس ريحة حلوة، كان رسالة، بصمة شخصية، وحكاية بتحكي من غير ولا كلمة. فالمرة الجاية قبل ما تخرجي افتكري الملكات كانوا بيختاروا عطرهم زي ما بيختاروا تاجهم. انت كمان خلي عطرك هو توقيعك اللي ما بيتنسيش ابدا. وكده نكون وصلنا لنهاية حلقتنا عن الازياء وتاريخها المثير. يا رب تكونوا استمتعتوا واستفدتوا بمعلومة جديدة عن العطور. الازياء مش بس ملابس، دي جزء من هويتنا وثقافتنا. وبجد انا مستنية رأيكم في الستايل بتاعي، وهل المعلومات كانت مفيدة ليكم ولا لا. وما تنسوش تتابعوا رودانيا ستايل على الفيسبوك وعلى الانستجرام @rodaniastyle، وكمان زوروا موقعنا www.rodaniastyle.com. واستني الحلقة الجاية من شنطة فاشن رودانيا ستايل، يمكن نروح بلد جديدة أو نرجع لزمن تاني. وافتكروا دايما life is a party, dress like it. باي باي. Stop.